حالك حبيبتي زهرة، يعني بضل ابوكي بيمون عليكي. انا شو عملت له حتى ينزل لي قدام امك كل هالزل؟ شو عملت له انا؟ هو دقة قديمة، مفكر انه الابهات لازم يسلخوا جلود اولاده. بس شو عملت له حتى يعمل فيني؟ شو عملت انا؟ زورتي امي بالسهرة؟ هي اللي زورتني بالاول. ماشي، زورتك، ما ضروري انت تزوريها وتردي عليها النار بالمثل. إيه اذا مرقت لها اياها بتطمع فيني. بيني وبينك انا متزاول منه اكثر منك، كنت بدي اتعلق انا وياه، بدي اتخانق انا وياه بس لانه ابوك. لا تعلق معه، احكي معه، اقنعه. شلون بدي اقنعه؟ شلون بدي اقنعه اذا لحمه مصفح بحديد 40 ملي مع شنوطه؟